انا في اينو. السلام عليكم. انا نستنى في المدير تاع السكن العادية هذا، ولكن نجي rendez-vous الوحدة، هاي دوكا الوحدة و هاي الزوج غير 4. انا في ايلو 1 1800. راهم يعاودو في les réserves هذوك وين طاحت، راهم يعاودو فيهم، هادو les réserves اللي يعاودو فيهم. كاين les regards اللي يعاودوهم تكسرو هنايا، ولكن لقيناهم طرطقين عاودوهم. باي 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 باي. دي c'est bon، خدموها الدخلة هذيك فيناوها. هادي ال H bâtiment 1. هذا شي drapeau. جبنا الدراري معانا وجينا. كانوا قاعدين يخرجوها في الوسط اللامبا هذيك. تلفون ça va ما داو les tests تاعهم. كي تشوف هاد les fiches هما les tests داروهم. التشوس هذا حبطه بزاف يعني. هذا تاع pare-feu هذا طالع normalement يجي protégé protection mécanique parce que انا تخاف على الدراري ولا لازم نجي protection mécanique باش ما يكسرهاش ما يقطعش، ما يجيش هكذايا au moins واحد 3 متر ولا après من بعد كي يكمل normal. دوك غادي يسرقوه هكذا normal، كي تجي يقطعوه يديوه راح نحاس. هاوليك طالع حتى الفوقه. هذا تاع parafoudre، كل bâtiment كاين normalement ال parafoudre كاين normalement كل bâtiment، لكن غير في هادي ما على باليش نديرو فيه وحده واخا. هادي bâtiment 4. نشوفو l'interphone لا سياوه parce que les tests يكونوا داروهم officiellement. كيف كيف هنايا انا نشوفو كامل. انا تاع سواء في contrôle d'accès تاع باينة هذيك شحال هادي alimentation تاع la serrure. وهادو هما لي يطلعو يحبطو. هاوليك الماء غاز في بلاصتو. شوفوا l'éclairage public كيفاش صبغنا. جبنا ب 25، ça va، لا باس. 2.5، لا باس، ça va. هذا خير ما هذا اللي فيه alimentation مع ال réseau سونارغاز، خير من الطاقة الشمسية هذاك، parce que الاخر يكون faible l'éclairage تاعو. هذا البريكول مثلا. وهنا كاين واد، normalement كاين واحد les bâtiments deux trois وال bâtiment deux. الشون هذايا ملعب يبان شغل.